30 سنة بطلع على المسرح، بدق قلبي دايما، مسرحيات بالفصحى وبدون ملقن، بدق قلبي دايما وبخاف. واستقبلتوني هيك خوفتوني أكثر. تحملوا بقى. بسنة 1978 أول مرة رحت فيها على تونس، ما كان حدا بيعرفني. بالرسالة مع المرحوم مصطفى العقاد. قالوا لي في مؤتمر صحفي الساعة 5، نزلت الساعة 3، ما حدا بيعرفني، قعدت هيك لحالي مع جنب. اجى واحد قال لي منين انتي؟ قلت له انا من سوريا. قال لي من عند دريد لحام؟ قلت له ايه انا من عنده. ويمكن احلى شيء بحياتي الفنية انه تعملقت مع الكبار ولعبت معهم مسرح، اذاعة، تلفزيون، سينما. ومن حظي انا اليوم اني انا بدي اقدم نجم اول، وين ما منروح اسمه بيسبقنا. واحد من مجموعة قدمت لنا أعمال خالدة، بطل، صح النوم، حمام الهنا، مقالب غوار. صال وجال على المسرح والتلفزيون والسينما وما وقف عند حد، ولسه عنده كثير. أبو الهنا، عبد الودود، غوار. واسمحوا لي لكم انه جائزة أدونيا لمسيرة الحياة نقدمها لأسطورة الدراما السورية دريد لحام. هون المشكلة، شو بدي مع الجماعة؟ لا أنا بعرف عربي، لا هم بيعرفوا إنجليزي. هون مش بالفيديو. لا سيدي مو مشكلة. بس إنه ليه لا بتعلمني؟ أي أي يا أخي راسي. فوتوني على الحبس، نمرة رجلي 41 طلعت 45. عن شو؟ عن شو بدك يانا ندافع؟ بدك يانا ندافع عن الحبوس اللي صارت أكثر من المدارس؟ في شي سجين ما لقوا له سجن ينام فيه، بس في 1000 طفل ملقوحين بالشوارع بلا مدارس يا مختار. تفضل انت الثاني، هي 10 قروش. وهي انت الثاني 10 قروش. شو هالحكي؟ لك شو مجنون انت؟ شو 10 قروش؟ بتعرف شو جايب؟ شو جايب؟ هاي عملة بطالة من 40 سنة، ما بتنفع إلا للصر. وليش؟ الله لا يعطيك عافية. Bonjour, صباح الخير. Bonsoir, مساء الخير. Bonne année, سنة سعيدة. Bonne fête, ميلاد سعيد. Bonne chance, حظ سعيد. Bonne nuit, bon appétit, bonne arrivée, bon retour et bon bon. Après, dans la langue arabe, il y a beaucoup de Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah.